السلام عليكم، ناصر المهدي، مقاول في المجال ديال الماكلة هادي 10 سنين. في 2023 اسست فرايد. فرايد هي واحد la chaîne de restauration spécialisée في الدجاج المقرمش، le poulet frit. قبل ما نحل فرايد كانت عندي واحد l'agence سميتها الطباخ، هي agence de marketing وفي نفس الوقت centre ديال المواكبه اللي كان كيعاود les snacks و les restaurants باش يزيدوا في المبيعات. وملي كانت عندي الطباخ كنت face لواحد المشكل اللي كبير، الزبناء ديالي اللي كانوا snack و restaurant كيسولوني سؤال واحد: انت اليوم اللي باغي تعاوننا وتواكبنا اين سناك ولا اي restaurant عندك؟ تماك جات الفكرة ديال فرايد، سناك صغير بدينا من الاول فا كارينو باقل ثمن وصالحينو باقل ثمن. وتماك جا الدور ديال الفكرة، وانا كنسكرولي في الانستغرام كيبان لي واحد ال post: افريقيا الفكرة، مواكبة، تمويل، incubation، accompagnement. عمرت ال formulaire، دازت شهرين عيطوا لي في التليفون قال لي راه تخديتي. بدينا بواحد l'accompagnement اللي داز واعر في واحد l'hôtel اللي كنا ضمن واحد 20 startuppeurs كاملين motivés، كاملين مقاتلين على حاجة وحده، يبداو وينجحوا المشروع ديالهم. شفت des mentors، شفت des experts اللي عندهم اكثر من 20 عام و15 عام في ال domaine ديال la restauration، جابوهم spécialement باش يواكبوني انا. وهاد الحاجة هادي بالضبط كانت من اكبر الحوايج اللي عاونوني اليوم في المشروع ديالي. الفكرة لحد الان promotion ديالي دازت في 2021 ولحد الان انا معاهم وباقيين كيعاونوني وكيرشدوني كل نهار في مشروعي. النصيحة اللي نقدر نعطي شي مقاول اللي يقدر يجي في طريق الفكرة وماشي ضروري، هي تكونسونطرا على ال produit ديالو. الا عندك فكرة ولا مشروع، افريقيا معاك حتى تحققو. دابا نوبتك تسجل على الفكرة.ma. افريقيا، نشدو طريق النجاح مجموعين.